أما أنذرك الشيب وما في نصحه ريب، ولا سمعك قد صم. أما نادى بك الموت، أما أسمعك الصوت، أما تخشى من الفوت فتحتاط وتهتم. فكم تسدر في السهو وتختال من الزهو، وتنصب إلى اللهو كأن الموت ما عم. وحتى متى جافيك وإبطاء تلافيك، طباعا جمعت فيك عيوبا شملها انضم. إذا أسخطت مولاي فما تقلق من ذا، وإن أخفقت مسعاك تلظيت من الهم. وإن لاح لك النقش من الأصفر تهتش، وإن مر بك النعش تغاممت.